ممنوع تروحي البحر من غير الوصفة دي. اسمعي مني، دي وصفة انقاذ 2 في 1، بديل خبز وفي نفس الوقت مقرمشات، مريحة جدا للمعدة وللقولون، وفي نفس الوقت عالية جدا بالالياف اللي بتدي احساس بالشبع لفترات طويلة اكتر بكتير من اي نوع عيش جربتيه او لسه بتفكري تجربيه. وسعرات القطع مفيش اقل من كده. مش بقولك وصفة الانقاذ؟ اتمنى منكم حبايبي قبل ما ابدا معاكم في طريقة التحضير والمقادير تشجعوني كالعادة باللايك والشير والكومنت الحلو. نوع الدقيق اللي انا هستخدمه النهارده هو بتاع شرايح الخبز المشبعه، اللي مكون من دقيق قمح كامل وجنين قمح وشيا وكينوا وشوفان وبذور كتان بتاع شركه سنبله الفرات. لكن اللي مش متوفر عنده الدقيق ده، انا هقول لكم على البدائل واحنا بنشتغل كالعاده مع بعض في الوصفه. ده انا مش بس هقول لكم البدائل لنوع الدقيق ده، لا انا كمان هقول للناس اللي عندها حساسيه من الجلوتين ايه انواع الدقيق اللي تنفع تستخدمها معايا في الوصفه. كلكم هتقدروا تعملوها معايا باذن الله. تحفه. نوع الدقيق ده عجبني جدا عندهم لان هو مكون من تشكيله من انواع الدقيق اللي انتوا شايفينها دي، فالفايده بتاعته عاليه جدا والشبع بجد في السما. بصوا هو ده شكل الدقيق من جوه، بيكون دقيق كده وفيه بذور كتان وبذور الشيا بالطريقه اللي انتوا شايفينها دي، وكمان حبوب من الشوفان. اخد منها كده كوب معياري كبير. تمام، ادي كده كوب من الدقيق ده بالطريقه دي. وانا حابه كمان ان انا ازود عليهم دقيق شعير، فهاخد نص كوبايه بقى من دقيق الشعير. وبرده هستخدم بتاع شركه سنبله الفرات. تمام، ممكن هنا عادي تستخدمي دقيق شعير انتي طحناه بنفسك في البيت، مفيش مشكله يعني. لو كان خشن عادي مش هتفرق معايا في وصفه القراقيش او وصفه البسكوت. انا بدقق دايما في دقيق الشعير يبقى ناعم مع وصفات العيش، خصوصا عيش التورتيلا او عيش الطاسه عموما. زي الفل اهو نص كوب من دقيق الشعير، ونقلب كل ده في بعضه كده. هضيف عليهم طبعا ملح، رشه كده حلوه من الملح اهو. كمان هضيف بيكنج باودر. الوصفه بتاعتي ما فيهاش خميره، فيها بيكنج معلقه صغيره بمعالق الشاي. واخيرا 3 معالق كبيره من اي ماده دهنيه صحيه، زيت جوز هند، زيت زيتون، سمنه بلدي او زبده حتى، تدوبيهم بس وتاخدي منهم 3 معالق كبيره. هبدا ان انا اعجن بالميه، وانا بقول لكم بقى على البدائل للدقيق ده لو مش متوفر عندك. بصوا في الكوب المعياري الكبير اللي عايرت فيه الدقيق اصلا، هنزل كده بالميه، ميه من الحنفيه عاديه، وابدا انزل بيها تدريجي للعجن. طيب بدائل بقى للدقيق اللي هو بتاع شرايح الخبز المشبعه ده، انتي ممكن تعملي الكوبايه ونص دول ميكس ما بين دقيق شوفان وشعير وقمح كامل، وتضيفي البذور المتوفره عندك في البيت في العجينه، بحيث تديكي نفس الشكل اللي هو هيطلع معايا دلوقتي من التزيين النهائي. بذور كينوا، بذور شيا، حبه بركه. طب لو عايزه تعملي الكوبايه ونص كلهم دقيق شوفان ينفع، كلهم دقيق شعير بس هينفع، طب كلهم قمح كامل بس هينفع برضو. بالنسبه للناس اللي عندها حساسيه من الجلوتين مش هنساكوا، وهقول لكم البدائل برضو. ينفع تعملي الوصفه معايا بدقيق الذره او دقيق الحمص. واظن كده انا قلت لكم كل البدائل اللي تنفع للوصفه، ما نسيتش حد. الناس اللي عندها حساسيه جلوتين هتعملها برضو معانا، مفيش مشكله. نرجع بقى للعجينه بتاعتنا. انا بنزل زي ما شفتوا كده بالميه بالتدريج لغايه لما تشكل معايا عجينه طريه سهله التشكيل، لكن ما بتلزقش في الايد. لو سمحتوا خلي بالكم قوي، البسكوت او القراقيش ما ينفعش العجينه بتاعته تبقى ملزقه في الايد. ملزقه في الايد دي يعني في النهايه تطلع معاكي طريه. لازم تبقى طريه وسهله التشكيل لكن ما بتلزقش في الايد. انا استخدمت بالظبط نص كوبايه من الميه تقريبا، فكده بالنسبه لي العجينه ممتازه. عايزه تسيبيها تريح شويه قبل الشغل في الوصفه، سيبيها تريح حوالي دقيقتين 3. عايزه تشتغلي بيها على طول اشتغلي بيها على طول، مفيش مشكله، كده كده مش هتخمر. احنا بس بنريحها علشان هي برضو تساعدنا في الفرد. يلا بينا نبدأ تشكيل العجينة. دهنت ايدي مسحة من الزيت، وهاخد كده العجينة بتاعتي الجميلة دي ابتدي نشكلها. ممكن اقطعها على قطعتين علشان ما تتعبنيش في التشكيل. الافضل ان انا احط وانا بفرد رشة من الدقيق برضو اللي هو ده. تمام، انا رشيت كده رشة من الدقيق برضو اللي هو بتاع شرايح الخبز المشبعة كده اهو، عشان ابتدي افرد عليه العجينة. عايزه القراقيش بتاعتك تقطعيها بشكل مثلث مربع، قراقيش عاديه اللي هي الطويله زي ما تحبي التشكيل بتاعك انتي. وابدا ان انا اضغط كده عليها. انتوا مش متخيلين الوصفه دي بتشبع قد ايه.
رهيبه بجد. هي فعلا مسميينها شرايح خبز مشبعه، وهي مشبعه قوي قوي. اهم حاجه ما تخليش السمك بتاعها عالي علشان تطلع معاكي مقرمشه، ما تبقاش من جوه طريه. شايفين ده شكلها، وده السمك بتاعها كده ممتاز. ترصي على طول في صينيه مدهونه مسحه زيت. يلا بينا ناخد القطعه التانية من العجين نفردها بنفس الطريقه. انت لو جربتيه مره مش هتبطلي تعمليه، وبجد يعني هتحسي ان انت مش عارفه تعيشي من غيره. شرايح الخبز المشبعه او القراقيش او البقسماط، الحاجات اللي هي السهله النواشف دي يعني من الاخر، حلوه قوي قوي وضروريه جدا في الصيف، في الخروجات، في الرحلات، في النوادي، في السهرات. تحسي ان انت دايما الجو ده كده محتاج نقنقه، وهي دي بجد اللي هتحافظ على الدايت بتاعك من غير ما تبوظهولك. انت بتنقنقي في حاجه هتحسسك بالشبع، تمام؟ فهي مش زي اي نقنقه عاديه. ده معايا بيكون شكل القراقيش بعد خلاص ما استوت وطلعتها من الفرن. قعدت معايا في التسويه تقريبا ربع ساعه لغايه لما تستوي، وفي نفس الوقت تاخد القرمشه اللي انا حباها. انت اللي بتتحكمي في القرمشه بتاعتها، يعني لو استعجلتي عليها وطلعتيها على طول من الفرن هتبقى معاكي طريه، فانت بتستني كده عليها لغايه لما تاخد القرمشه اللي انت عايزاها. تمام، هشه ومقرمشه وطعمها يجنن. سامعين طبعا صوت القرمشه؟ تجنن بجد. دي مش محتاجه جنبها غير كوبايه الشاي. بالنسبه للسعرات الحراريه في القطعه الواحده، هو طلع معايا تقريبا 23 قطعه. الواحده تقريبا كده فيها 42 سعر حراري، بس سعرات مش عاليه ابدا. طعمه خطير. كام قطعه منه هتحسي بالشبع، وانك اتلكمتي كده اكنك اكلتي بجد خروف لوحدك. تحفه بجد، خطيره. مش محتاجه جنبها بقى علشان شبع لمده اطول غير بروتين وخضار. يعني ممكن تتعاملي معاها كمقرمشات للنقنقه كده، وممكن تتعاملي معاها كبديل للخبز. فهي وصفه 2 في 1، هتعجبكم جدا، وهستناكم تجربوها وتقولوا لي رايكم. واشوفكم مع فيديو جديد. احلى متابعين في الدنيا، مع الف سلامه.